عندنا هاي الباب راح نحولها قفص. هاي باب كنت مسويها، هسه راح نحولها قفص. خلوكم ويانا اول باول. هاي هنا كملنا تفسيخ. هاي تعبت من قد ما تشتغل ويانا. هاي هنا كملنا، حولناها شنو؟ خشب. هاي البابين لغيناهن. اعطونا نصيحتكم، القياسات مال برج مال زوج بلابل. نريد نحط نثية وفحل قفص. اعطوني رايكم بالقياسات، شقد بشقد، أصحاب الخبرة، شقد قياسات البرج مال البلابل. هنا كملنا هاي الوجهية. هاي باب مأكلية هنا، وهاي باب صغير هنا وهذا الظهر شوي شوي مستمرين بيه. قفص رهيب. شوفوا لنا جمالية الشغل. هاي من هنا خلينا فتحة للجرار، تجي جرار تنظيف. اعطونا رايكم بالقياسات. 75 نزال، الوجه متر، ارتفاع 140. بقى عند الشرك والبيبان ونكمل. أصبحنا وأصبح الملك لله. هاي اليوم الثاني. شوفوا هاي كل الظهر اختفى، حتى الطير ياخذ راحته. خليت له متسلق، السقف كذلك. حطت جمالية، فشي راقي للقفص. وما ننسى الجرارة، لأن فضلات البلبل دائما تسوي ريحة، لأن هاي مو خارجية، داخل البيت. يعني تصير بالصالة هنا مقابل الشباك حتى يطب لنا الشمس. هاي من 7 الصبح قعدنا سوينا هاي الجرارة. بعد ترتيب نكملها تصير كاملة. هاي باب كبير، وهاي الباب الصغيرة مال الأكل. هاي المعلفية اللي قلنا عليها، بعدني ما حاط شبك هنا. هاي بعد أسوي ثقوب هنا، ثقب هنا، ثقب هنا، أحط لهم مأكليات هنا حتى ما أظل كل ساعة ما أديد من جوا. هاي باب صغير. بعد عندنا سالفة الأعشاش، حاير وين أخليهن وش قد أخلي.